الأم المغربية فاش كتولد وكتجي عندها عكوسة النوع الأول. بنتي سلمى، السلام عليكم، هاني جيت. على سلامتك اخالتي، نهار كبير هذا من اللي زرتينا. مبروك عليك بعدا بنتي الزيادة، وعلى سلامتك والحمد لله من اللي كل شيء داز مزيان. شكرا انا خالتي، ربي يخليك. مهمة بنتي، انا جيت عندك لهنا باش نجلس عندك واحد المدة في الدار باش نحضيك، لحقاش راك عارفة مع تمارة ديال الحمال والولادة غتكون عيانة ديال بصح. مهم هانتي، انا غادي نوجد لك اي حاجه تشهيتيها. صافي انتي تشهي وتاحي مع راساتك، بيد ما وليتي شويه غادي نشد عليك الولده. واخا خالتي هي الاولى، هاكي هاي تشوفي بنتي. بسم الله بسم الله بسم الله. او شحال غزال. عفوا لو تقسمات على جوج، زي كيشبه لك انت وكيشبه لولدي. ويتك ويتك شحال زويون. قولي لي يا بنتي شنو غادي تسميو؟ ما عرفتش خالتي، باقا واحد في ثلاثه تسميات. كاينه لؤي، وكاينه ادهم، وكاينه حسام. ما عرفتش شنو نسمي، اختاري خالتي انت وحده فيهم. تبارك الله عليك بنتي، هاد التسميات اللي قلتي كاملين زوينين وكاملين غادي يجيو معاه. معاه هو غزال تبارك الله. انا بانت لي حسام سميه زوينه تجي معاه. حسام حسام والله خالتي حتى فرحت ملي جيتي ونسيني، لحقاش انا باقا ما عارفه والو اول مره. النوع الثاني. ناري السلامه يا ربي، جات العقوش عاوتاني. او الحاجه جيتي شينا حاجه يحج على امك الجاب. على السلامه، انا نسد لك الساك، حيدي من قدامي. فين هو ولد ولدي؟ ها هو خالتي ناعس هنا، راه عاد ناعسو دابا غير بشويه. شنو هو انت دابا توصيني شنو عندك؟ ادخلي سوق راسك، هذا تا هو ولدي. اجي وليدي اجي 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 اجي. ويتك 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 شحال غزال. خالتي عاد شويه هكا تخلعيه، ماشي هكا كيتعاملوا مع الدراري الصغار. عاودي شنو قلتي؟ تي مالك انا غادي ناكلو. السلامه يا ربي كي كتخاف كطيري، خلي الولد يطلع قاصح مزيان تبارك الله، انا تلعب معاه ماشي ناكلو. ويتك ويتك على غزال، انت فني وانت شو سبحان الله، جاك يشبه لولدي في كل شيء. شو سبحان الله تقول ها ولدي ها سيمو صغير. ويتك ويتك شحال غزال، شو نويف شو العوينات. او العوينات بعدا فوتك وبي ديال ولدي، سبحان الله غزالين عويناتو. غزال غزال تبارك الله، الله يحجبك من العين. ولكن بلاتي نيفو كبير شويه. شبه لمو، حنا ما عندناش نيوفا كبار في العائله، ولكن راه ما جايبه من خلا، راه اصلا باها كان نيفو كبير. الناس كي ورثوا من عند جدودهم الاراضي والبلادات، وهي ورثه نيف كبير. قول لي يا ولدي شنو غادي تسميوه بعدا؟ غادي نسميوها خالتي لؤي. ويلي انا لؤي، شي شمن سميه هذه؟ هذه سميه، هذه شو السميه كرطبه؟ لؤي خصو شي سميه، هذه حرشه، سميه رجوليه. نسميوها ولدي جلالي، ولا نسميوه بوشتا، ولا عبد القادر، ولا بوشعيب، على سميه جدك. اخالتي هديك الله، الولده صغيره ما يجيوش معاها هاد السميات. وما جدو هو تزاد كبير، راه حتى هو كان صغير وكان سميته بوشعيب، وكانت سميه زوينه. ولكن اخالتي فهميني، هذه سميه قديمه، غدي موضات كانت في وقتكم، دابا ولاو سميات جداد. شنو هو دابا سميت بوشعيب قديمه ياك، وسميت لؤي جديده، وهذاك لؤي ديال بصح، هذاك الشماته تدوي مع راتك، دوي مع اللؤلؤه هذه قالت لك نسميوه لؤي. صافي الوالده كوني هانيه، انت 3 ايام نسميوه بوشعيب و 3 ايام نسميوه لؤي. صافي، ولا ملي نمشيو تما نبقى نقولوا له بوشعيب، وهنا نبقى نقولوا له لؤي. هاي تزير راسك شويه اويلي، قالت لك تسميه لؤي. لا صافي تبهديله هذه، عرفتي يسمعوها عمامك وخوالك، راه صافي راه يبقاو عاد يضحكوا عليك، يبقى يقولوا المراه حاكمه فيه. ودابا عاد تصور يسمعها خالك بوشه يقول لك شي واحد عندنا في العائله سميتو لؤي، غيطيح منه النص، غيمشي يتسنى الله يستر. مزيان تبارك الله، قالت لك لؤي، قالت لينا لؤي. المهم خالتي عطيني الولد نمشي نرضعو، غنجيب له البيبون ديالو وندير فيه شويه الحليب سخون، وغادي نرضعو باينه فيه الجوع مسكين. شنو هو جيبي ليه البيبون، علاش انت محنيه؟ الحليب ديالك فين هو؟ تسالى تقاضى خسر. اسيري ما كاين احسن من الطبيعي،
قالت لك نجيب له البيبو. راك عارفه خالتي متى ما غادي نحمل له الولاده عرفتي غا ما قداش كاع نرضعو نجيبوا له البيبو احسن. يا ودي يا ودي على عيالات تاع اخي الزمان. شوفي انا تبارك الله صلعن بولدي عامين هو في كلشي واكل شارب ناعس ما بغاش كاع يخرج ليهم ونهار تزاد 10 سنين وانا كنرضعو حتى ولا قدو قد البغل عاد حبس له رضاعه. شوفي تبارك الله قداش ولا زوين وغزال ومدحدح. قالت لك عندي له البيبو باش يخرج الولد مهلهل ويخرج مداكي سفنجه حشيش. وخالتي راه ماشي انا اللي كنرضع بالبيبو ما كاع العيالات ديال هاد الوقت كيرضعوا به. اسمعينا اختي الا ما كنتيش غادا ترضعين دير بنت خالتو ترضعو. تبارك الله صلعن بك دا قد العوده تجي تشفع لك كترضع 50 طفل ديال الجيران في نهار واحد. تبارك الله عندها جوج مماطر اللهم بارك. قالت لك البيبو سيطلع لهم دابا قداش ولاو كل واحد ولا قدو قد الثور. تبارك الله صلعن بك انا بغيت داك الثور يجي نضحك. ريحتها شاد الريحه درتيها غدارها اريها خالتي انا سميت الريحه غنمشي ندير له ليكوش. شنو هو ليكوش وتخرق الطفل قالك ليكوش. قالت لك ليكو. شنو هو ليكوش وتخرق الطفل قالك ليكوش. حنا ما عندناش الدراري في العائله كيديروا ليكوش. انا ولدي كنت عا كنخرقو كنت كناخذو قميجه ديال با تنخرقو فيها كيجي با من الخدمه كيهز القميجه وكيلبسها وعادي. وشوفي دابا كيطلع طالع حرش. قالت لك ليكوش ليكوش هي اللي تزيد عليه مزيان. تبارك الله زير راسك حتى مزيان جمع راسك شويه. قالت لك ما تردعوش. علاش ما تردعوش تردعوا بزز منا. قال لك ما تردعوش ولا ما بغاتش تردعوا تردعوا حتى مزيان. تبارك الله وسمعيني مزيان قمطي الولد باش يخرج مجموع مزير ما تخليهش بحال هكا. شدي قال لك لؤي اري خالتي واش غتبقاي معانا نوضي سير حالك نوضي نوضي لا عندك شي حاجه ديريها في داركم نوضي نوضي انا قاده بولدي يلا طيب.